حياكم الله سماحة الشيخ عباس. شلونكم سيدنا؟ بشرونا عنكم، صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أنا موالي من مصر وصديق معك على الصفحة يا شيخ عباس، أحببت أن أسلم عليكم. فسكر، عرفوا خلاص، عرفوا موالي يبقى رامي عيسى، عرفوا خلاص موالي يبقى رامي عيسى، يبقى هيسألنا طب نعمل ايه؟ بقوا ياخدوها من قصيرها دلوقتي، يقوم عامل ايه المعمم؟ يسكر الخط مباشرة قبل أن يأخذ السؤال ويدبس، وبعدين يأتي السؤال ينتشر في العراق، وبعد كده ما بقوش بيمشوا بالعمامة. كثير من المعممين الآن يركن العمامة في السيارة، يضع العمامة في سيارته أو في بيته ويخرج بدون عمامة. خلاص كشفت، فضح أمري. كان معكم المعمم الشيعي في الحوزة العلمية وخريج بكالوريوس علوم إسلامية من جامعة كربلاء المقدسة الهارب عباس الإبراهيمي.